نبدأ اليوم بفيديو جديد. تفرجوا معنا. بنجيب شطة مرقة القطة، بنفرك بالمسحوق الغسيل بيدينا ونسبع ايدينا ونغسل بالماء والصابون. نبدأ عنا الحجي ابو نضارة، 2 دفاع و2 هجوم. نبدأ تحضير الوصفة. نحط ملح ونحرك الطنجرة بسرعة. يا إلهي كأنها تغلي في ماء ساخن. نحط تراب تراب يا معلم تراب، ونوصل ايدينا لازم للكوع. نجيب شوكولاتة يا معلم، بس ليش هيك الشوكولاتة غريبة ما بعرف. نجيب خبز معفن عن ستنا بآخر الحارة، بنحط شلطة، بصير معنا كرواسانة بتراب. بنحط صحن يا غوالي، صحن والله شي نضيف نضيف، اكل شي مرتب مرتب. بصل عشان انسى الحصل. عندك عمو المسطول بعبي التول، بحبي ما هذا؟ اكتبوا لنا بالتعليقات اذا بتعرفوا ما هذا. بنحط ملونات ملونات مياهن حس طحالب. بنجيب الكيس المتكيس، بنربط بنربط بنربط. نحط حليب من برا أرملة، ومنصفهم صفة صفة. عم كده عم بشطف الأرض بالزيت. يا إلهي، اليوم سوف نطبخ الطبخة بالأراضي. واو، إنهم يأكلون في الأرض. شي نضيف نضيف يا معلم. طلع بجوا الأرض بالزيت وبعده بياكلوا. واو، كأنها مراجعة من طفل صغير. وبمشي شي أمر عادي. هذا عم ببزق فوق الأكل. كملت معنا. عم ببزق فوق الأكل عشان يعطي النكهة الأساسية. كلي كمان بزقي لك كم بزقة. عم تعلق عم تعلق. اوه بزقيها مرة تانية. اخ، نحط كزبرة فليفلة فليفلة من عمك أب مسطول. زيت سيارات. نحرك نحرك بالاجتماع. نحرك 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 نحرك. بنجيب عصارة ليمون، ليمون جوزة مطلعة. نحرك بنحرك كأنه مثل المتبل من شوي سويته. بحط لك بندورات وهاي الحركات اللي كويسة، نصها بتكب على الأرض. عمك هذا المسطول. أهلا بكم أهلا بكم. نفرم البندورة، والله هذا شغل نظيف نظيف. نحط زيت، زيت خروع، بطاطا مقملة، نحط بالفقاسة جربانة ايديه المعفنين، بدخل على التواليت ما بخسين. نحطه بالصحن ونتقدم الوجبة الأساسية. شخاخ يا معلم، شخاخ ولا صغير عمره 10 سنين. بنفدهن ندهنن مع الطنجرة ونحط طحين مع الآلة العجيبة، بتحسي حالك عم تخبزي شمنتو. بنحط هذا شعره ايديه وشعره شي عادي، بيض بسبعه بايديه، شي عادي يا شباب. عندك عمك الصين اذا ما دقرت بايديك النكهة ما بتصير. بنحط حليب من تيس ارمل، بنحط البلطج هذا الطشت، نخبصه كأنها خبيصة. نجيب شي بني بني هذا ما عم بطلع وعم بطبخ. دو يا معلم، دو دو دو، شي فخر من الاخر. بيضة مفقية. هذا انتو عم جيب من الطحالب ويشفي. ياه، انه يجزي الصحون في ماء المجاري كأنها لم شيء يكن، وهو يجري ويجري ويجري، وكذلك من المجاري. طلعوا كيف طلعوا يا على الجبان وعيشته، كأنه مستمتع يعيد غسل الأطباق مرة أخرى. شايفين حتى الزلمة هو عارفين انبعد من عند المي 200.